السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله باذن الله جبت لكم واحد الماسك اللي هو فعال 100% وفي البلاصه غتبان لك النتيجة، وبربعه ديال المكونات، وكنظن موجودين في اي بيت وغير مكلفين. كنقول لك لالا نوضي جربي هذا الماسك وردي عليا ان شاء الله باذن الله كيفاش غتولي الوجه ديالك والبشره ديالك. اللي شاف وجهك غيستغرب من البيوضه اللي فيه والنقاوه. وداع لاي tache في الوجه ولا في سواد في الوجه ولا اي حاجة. المهم غنبداو ان شاء الله على بركة الله. بسم الله. هنا عندي معلقه ديال العسل، كان العسل الحر من الاحسن، ما كان كنستعملو داك ديال النحل العادي المولفين كنشرب اللي كيكون عندنا في الكوزينة. عندي معلقه كبيرة ديال الشوفان. حاولوا تطحنوه، ما مطحونش عادي، كتخلوه غير هكاياك راه كيذوب. غنجمعوا كلشي هذا الخليط بدون مسوس. هنا عندي نشا الذرة معلقه ايضا، بغيتو ديروا معلقه صغيرة ديروا معلقه صغيرة، بغيتو ديروا معلقه كبيرة ديروا معلقه كبيرة. غنبداو ان شاء الله دابا في هاد الزلافانيت اولا هاد الاناء غنبدا نخلط الخليط ديالي. غندير ديك معلقه ديال الشوفان. هنا راه طحناه شوية، ما طحناش بزاف حيت من طبيعة الحال كيف قلت لكم كيذوب مع داك دانون. غنزيد عليه دابا ديك معلقه ديال النشا. كنتي غتستعملي العنق ديالك واليدين زيدي الكمية، ديري معلقه تكون كبيرة عامرة باش تكفيك. قلنا هاد الخليط كامل غنجمعو بدانون مسوس، ضروري دانون مسوس. صافي دابا غنبدا ان شاء الله على بركة الله نخلط كلشي دوك العناصر على هاد الشكل. كيف قلت لكم داك الشوفان ما تخافوا منه حتى شي حاجة، هو راه كيذوب سواء طحنتوه سواء ما طحنتوه. المهم كنبقاو كنخلطوا هاد الخليط هكا مزيان حتى كيولي لنا على شكل بوماده. راه واحد اللمعان غتلقاي في وجهك، راه سبحان الله العظيم غتبان لك في البلاصة. غادي شي مناسبة او لا شي حضور بحال هكا ولا اي حاجة تقدري تستعمليه بلا كاع ما تكوني حتى في شي مناسبة. غادي شي مناسبة تقدري تستعمليه. انا متاكدة 100% بلي غيعجبكم. كنقول لكم جربوه وردوا عليا ان شاء الله باذن الله في ال commentaire كيفاش جاكم. صافي هنا انا غنطبقوا غير على يديا باش نوريكم، ومن طبيعة الحال حتى يدي راه كيكونوا محروقين بالشمس ومكرفصين. من طبيعة الحال كنديروا حتى ليدينا وعنقنا وجهنا. المدة ما نقولش لكم شي مده معينة ولا محدودة، كتخلي الماسك حتى كينشف وكتديريه كحركه دائريه باش كتحيديه وهو كيتفرتت. صافي وكيتلح كامل وكتغسلي بالصابونه ديالك المعتمدة ديال وجهك. وهذا هو الماسك ديالنا. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا كيف قلت لكم، وراه ما غتندموش وغيولي معتمد عندكم. ايوا هذا هو الماسك ديالنا وبالصحه والراحة.